السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا شفنا الفيديو هذاك نتاع الطفل اللي حرش الكلبة نتاعو على القطة وقتلها في ولاية باتنا. حقيقة أن الفيديو كان مؤلم جدا، لكن كيفاش حتى وصلنا للإشكال هذا؟ هذا الإشكال أو هذه المشكلة راجعة إلى نقطة واحدة فقط، واللي هي التربية. لما ما تربيش ولدك ولما ما تحسنش التربية نتاعو وتكونه على أخلاق حسنة، هكذا راح يكون ولدك كيما صرا للطفل هذا راح يصرى لولدك، لأنه ولدك راهو راح يمثلك أمام الناس، إما بالحسنى أو بالسوء. يعني اجعل من يراك يدعو لمن رباك. وهذه رسالة نحب نوصلها للوالدين تاع الطفل هذا، يعني كيفاش انت ما ربيتش ولدك ومديت له كلب يربي فيه. وهذه بالطبع هو درس لجميع الآباء والأمهات، ربوا ولادكم أحسن تربية، لأنهم راح يكونوا يا إما دعوة خير ليكم أو دعوة شر عليكم. السلام عليكم.